عم كسر بالمليلة مفوتة حرب نظيفة، صاحبي مطرح ما بيحلالي بصفة وبقرط قذيفة، تاخد معي لانهيك كبسة زر بالدبابة، لما اطلع فيك من جقرتي بتعرفني ارهابي. بدك توقف ضدي ايه صاحبي لعبتك انساها، واللي بعشق التحدي كم مرة قلت لك اياها، عريحة المولوتوف بوعة هيك تفتح عيني، هاللعبة عم رقصها ولا عم رقصها بايدي. من هي؟ ولك من هي القصة عندي، بربح اتخن حرب لو بصف معي جندي، من عندي بحركها وانا اللي بعمل هدنة. ايه ابو الوفا اسمي بيكفي يعمل فتنة، بتزتني بيجي واقف كيف ما زتيتني، اسمي بضل ظاهر لو تحت الارض خبيتني. عم غني مع اخواتي مش فارقة معي حدا، ولا بدون ما اصرخ اخواتي صوتي بيعطي صدى.